تعتبر قصة سنوحي المعروفة أيضًا باسم سيانهت واحدة من أفضل أعمال الأدب المصري القديم، تروي القصة في أعقاب وفاة الفرعون أمنمحات الأول مؤسس الأسرة الثانية عشر في أوائل القرن العشرين قبل الميلاد، وقد تألفت حوالي عام 1875 قبل الميلاد، على الرغم من أن أقدم مخطوطات موجودة تعود لعهد أمنمحات الثالث حوالي العام 1800 قبل الميلاد. هناك جدل مستمر بين علماء المصريات حول ما إذا كانت القصة مبنية على أحداث فعلية تتعلق بفرع يدعى سنوحي، إلا أن أغلبية الآراء ترجح أنها عمل خيالي نظرًا للطبيعة العالمية للمواضيع التي تم طرحها في سنوحي، بما في ذلك العناية الإلهية والرحمة. وقد تم وصف مؤلفها المجهول بأنه شكسبير المصري، ويوجد لأفكاره نظائر في نصوص الكتاب المقدس. كانت شعبية العمل كبيرة، ويشهد على ذلك وجود العديد من الأجزاء الباقية حتى الآن. يعتقد أن العمل كان مكتوبًا بصورة شعرية، وربما كان يتم إنشاده. هناك عدد من المصادر التي تحكي قصة سنوحي. توجد شقفة مرسومة أستراكون من الحجر الجيري في المتحف المصري، ويبلغ طولها أكثر من ياردة، وربما تكون أكبر شقفة مرسومة ما زالت موجودة. تروي الأستراكون بداية قصة سنوحي وهي مكتوبة بالكتابة الهيراتيقية. تعود القصة إلى عهد الأسرة الثانية عشر، وتم العثور على القطعة في مقبرة سن نجم. يحكي سنوحي أنه كان خادمًا للملك أمنمحات الأول، كما يروي أن الملك أرسل حملة إلى تحنو وهي قبائل ليبية بقيادة ابنه سنوسرت الأول الذي استطاع هزيمة التحنو. وفي ذلك الوقت جاء أمناء من القصر الملكي إلى سنوسرت ليخبروه عن المؤامرة التي أدت إلى اغتيال أبيه، فعاد سنوسرت مسرعًا إلى القصر الملكي دون أن يعلم الجيش بذلك، إلا أن سنوحي الذي كان معه في الحملة قد سمع المحادثة واستبد به الخوف، فقرر الهروب بدون أن يذكر أية أسباب لذلك. ويصف سنوحي هروبه وسفره حتى إصابة الظمأ وظن أنه سيموت، إلا أنه سمع صوت الماشية ورأى بدوا قدموا إليه ماء وأخذوه إلى قبيلتهم التي عاملته معاملة حسنة. لينتقل سنوحي بعد ذلك من بلد إلى آخر حتى مكث عند أمير ريتنو العليا ويدعى عامونينشي، ويحكي سنوحي أنه طمأنه ووعده بمعاملته جيدا. فسر سنوحي ذلك بأن عمونينشي كان يعلم بحكمته وصفاته، كما أن المصريين الذين كانوا هناك شهدوا له بذلك. سأله الأمير عن الأوضاع في مصر بعد وفاة الملك أمنمحات، أخبره أن سنوسرت الأول تولى الحكم، ويسترسل سنوحي واصفا ومادحا للملك الجديد. يحكي سنوحي بعد ذلك عن المعاملة الحسنة التي تلقاها من قبل الأمير الذي زوجه كبرى بناته، كما منحه أرضا وافرة الخيرات وأيضا أعدادا كبيرة من الماشية. كما يصف سنوحي حب الناس له حتى أصبح حاكمًا لقبيلته، ويحكي قدرته على كبح جماح المتمردين من رؤساء الصحاري حتى جعله الأمير على رأس أولاده. وعندما كبر أبناء سنوحي أصبح كل منهم يحكم قبيلته. ويحكي سنوحي عن رجل قوي جاء ليبارزه ويسرق ممتلكاته، ويفسر سنوحي سلوكه بأنه على الأرجح كان حاقدًا عليه بسبب المكانة التي حظى بها. ويصف سنوحي استعداده للمبارزة، وعند اجتماع الناس من كل القبائل لمشاهدتها، واستطاع سنوحي قتل خصمه وفرح الأمير بذلك وضمه إلى صدره. يتحدث بعد ذلك سنوحي عن حنينه إلى وطنه مصر ورغبته في العودة إليها وأن يدفن في ترابها. ويحكي سنوحي أن الملك سنوسرت قد علم بحاله وأصدر قرارًا بالعفو عنه والسماح له بالعودة إلى مصر. ويصف رحلة عودته إلى الوطن واستقبال الملك له، كما يصف مخاطبة الملك للملكة متعجبًا من أن سنوحي أصبح يبدو كآسيوي من نسل أهل البدو، واندهاش الملكة وأبناء الملك من تغيير مظهره، قائلين: "حقًا كأنه ليس هو أيها الملك." يرد الملك: "حقًا أنه هو." ثم يتحدث سنوحي عن طمأنة الملك له، ويصف جمال المكان الذي أقام فيه في القصر الملكي وحالة الرخاء التي عاشها هناك. يتحدث عن بناء مقبرة فخمة له وعيشة متنعمة بالكرم الملكي حتى وفاته.